Bonjour, خير الأوان azul azul. Voilà. Azul خير في الأوان. Bonjour bonjour، إن شاء الله بخير وكيف العام. L'équipe وراكم؟ Donc تعرجعوا شوية دايم إن شاء الله، دايم تستفدنا لكم. لوتين bonjour، azul شدهاكن؟ Ça va ça va الحمد لله. روتين كي مع كل شدها ناس قد ولا طلة خفيفة. J'espère بخير وكيف لا. Ça va الحمد لله، ميرسي. كيف كيف ça va دنيني؟ Ça va ça va. ايش كي كنت سوجد ضايبتين نوسي؟ صحيت والله، غافا les vidéos غافا سميتي سقان كلش. Les enfants ça va ça va، رحنا l'école عساكا، رحنا l'école donc قي وحدي. روسيتا رمضان ان شاء الله. OK ياك مرجو même كي ساعة la vidéo تيت préparer يقتيهم مليح la vidéo تخمع فيك التاقيا يقص شوية نتخمام سينا ذي نظر lancer voilà ذاين lancer les vidéos normal. Donc الشغل يكون يطفن يومين كي ولا surtout يغلي يغلي قيم غارة ياكو نسعى الشغل مليح، c'est pour ça وقيم غارة. Donc سنة ديهتون ان شاء الله ça va. كما صرف هضرتي تحت طرف تاع روتين quand même سلكت سلكت روتين تهضر normal هكا mélange entre ارومي تقبايت كود تعرفت. C'est pas grave, après tu peux faire des vidéos. Oui, كاش تشط لكن كان نزمر voilà. Non, contraire هاد الوضعية كيف كتسقى ملعقة لحظة تدير صغار mais quand même والله normal دوت صغيرة تيريد جارة تفوض السمح صوب quoi. ندير live كي personne donc ني sûrement روتين طوح تخم les courses parce que ني غير ون سكي ال week-end normalement ناس واش روتين فاغضنا. Non, c'est pas le week-end. شتو السق فويا تورا إمي إمي تحبس non non ديروش إمي والله غرينا راه خاطر حبسا خثني غرينا حنا l'école بيضا بيت ال week-end غارنا donc automatiquement ما يدير ال week-end نكون غران صافي يكون toujours ذا ال week-end نكون samedi dimanche يا خاكيا شبيدا بوساكي dimanche غارنا كولا المهبولة والله العظيم. Aujourd'hui mes enfants à l'école. خافني والسنة روتين معليش. Lundi, aujourd'hui, c'est pas grave. وراه هي نسيونس كاتي حياة الدلات كله لازم سوسو مينا مينا أنتم. هي شفت استوفت على الساقي معليش هتقصاك وديرودي إلى سوا ان شاء الله تورا استوفا c'est bon كفاح شغل استوفا donc نتنالي وقصار ان شاء الله. هاد حتى ذويت العصافير تزقزق وهنا حتى لسوا live شميني شميني روتين منين عند كينيا ما عارفين غا est-ce que كيما دي خمم ما تخمم دير ال live تخدم غير donc ما تخدم غير تخدم كنقصر شويه parce que تراسك السوفا les compos كفان اخي bien à l'aise toi ان شاء الله ان شاء الله. ماشي تاع فيديو ان شاء الله. مازال ما يحط شويه les heures ينمنا خاطر ماشي تسيد شوية. حيوتا bonjour تراس قصير في الصغار ويا حياة ويا سوسو ويا شيكلاتي ويا شي ثك جات كولا وحدس pas encore. OK واش من نشاط، حتى انايا راني مدقدقه، قلت برك النشاط يا حياة، اقسم بالله قيد دقدقه راني طير لو يحكي من سهروت حياة الزول. جات حياة أحسن روتين صعب يا ميسيوناس. voilà تسد l'équipe أزول في لما روتين حياة. مرحبا يسم أيانيس يا سيما أيانيس يونس. بوك تبدا شوية النشاط العصافير وتزقزقو وكولا تعبانة. أزول يعني ça va ولدما يعني أزول سطح تزقزقو مع الشغل. والله يعني رانا والله العظيم قيد دقدقة. ça va حياة comment ça se passe dans ton jardin؟ ها جبت ندير شي حاجة والله abandonné كلشي اسكو ساكيك وغير تفنينت تاع الصح. شوفوا ال jardin تاع كولا صار شوية يفاون شوية la salade شوية تفيدست voilà ثويمت دي فاوان وزغات تويمت هادشي مغورن وكذا كيا لينكورا donc تصاوبنا رازليك حالا ما يكفى رمضان donc وكا هنا ديال هنا نكسر دي تدار تندر يعني الصغير شوية لاكي خمع شوية la salade شوية الحشيش نشرده في فيدست شنو شوية الفصايه فريون تحميه ديال la salade فريون نيزك زوان voilà هذا واش خما داكي. sinon كان قلت تجار في بحير خدم هذيك الطوماطيش خدم هذيك الساي فلفل la courgette voilà اتن كولا. il est magnifique tout est vert الله يبارك. داك يمكن قسم surtout تي بحيرين اش كي ندي داك الزطومه داك الزور يعني chaque année parce que باش تديبلاسي غير تدار imagine راني غير تروحها ويا تدار تاكي دي قوفيا تاكي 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 ال village اكي يخمني بعدين احمد دي متصوضه donc يفاد تو كتصوح chaque jour c'est loin donc خدمة شطح داك parce que زمور ذا كيني تنسى donc ما تديبلاسي راك لي chaque jour تاعو عطا à pied donc بزاف c'est pour ça خدمة ذاك تساعد الوقت ساعة شطح انا ساعة كلي الحاجة nécessaire كلي وخا ذاك voilà. surtout طوماطيش فلفل la courgette سميس باذنجان الحشاوش voilà. الله يبارك الله يزيد الله يبارك. oui vert est bon dans la salade. Oui, waouh, un village magnifique. امس ديم oui اشكي surtout ما فرح هكايا وانا قلت في السوث ما يبو تروح غابيتخ مع ال live زريغ ثاقوم ثارا الطوب تلحوظ الا يونا كي بوفري تخدمت ماشي donc كي ويسي تدار تاع ثايا في الزراير تلحو l'essentiel les baskets حتى talons non الزرير بالطوب والله العظيم تبض دقيقة يعني تبض en forme خاطر تتويض كان حاجة la nature تتويض كان كل شيء نيهن. سلام للجميع جو مرحبا بك خويا جو. كولا نخدم شغلي ونسمع. OK يسمع لي العصافير انها تزقزق. like merci خويا جو، صحيت منورين كامل. صلوا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. شكرا خويا جو، اهلا وسهلا جو، نورت. هلا منورة حياة، عليه افضل الصلاة والسلام. أفضل ما نبدأ به اليوم هو الصلاة على الرسول عليه الصلاة والسلام. ترحب بكم الجنة إن شاء الله، آمين أجمعين يا رب العالمين. الخياطة والطبخ، مرحبا بك. صباح الخير والورد. روتين واش بك؟ شكميونا روتين؟ في ماذا تخممين يا روتين؟ ندور شوية هكذا تويم بالكوتي النظام. اي والله كذا poteau يا نستناو تشوفوا ال village تاع راجلي. ماي والله راني في الطاقة يا روتي. هادي كنت خلاص كده تولي مثلا إذا ورا نجرجر. اي والله مازال تكسب. وهذه تدارت هنا، ماشي تدارت هنا، تدارت بخاميو. لكن في جبال بني دويلة، نقوث الدويلة. نورتي الخياطة والطبخ، صباحكم صبحك الله بخير. روتين كبير، va bien, tes enfants vont bien. ما شاء الله كولا صحيت ça va. mais اده لا ويانيس ماشي خاش ذاك اللي تمورت تلا ميمي كلاندي فرنسا صافي كيف كيف عقياك قدر. ها سد البطاطا حياة حياة زيد البطاطا، جات البطاطا يا حياة. كنت راه ça va merci يانيس. كاتي مرحبا بك، bonjour ما كولاش. أجابني لك دخلت directement لدارتك. اش كيف الكيرني هيا يتاتيريد bien اسكركري كيفيت. بصحتك كاتي، اهدي لكم القلب جميعا كي راهو نتاك صغر كلها. الحمد لله روتين. صلوا على النبي عليه أفضل الصلاة والسلام. تيتي البطاطا تدري البطاطا صد شو تبا سنين زعما استفكض زود شو ديوسا نغير البطاطا استفكض كلي سميس وكان يخدم la recyclage. استفكض كلي حاجة بوزاي par exemple مثلا زعما la cuisinière انا حاجة يشبشاق نوكليه ابا كديف كتب سنين بلاستيك كديف كذا ريمان اش غير تزنزل. هزولا كاتي واش من بطاطا 23 خاطيه يا الصبد ما كاين نقل 5000 ذاك غرنا ثلاثة 6000 3 من كوني نقياد سيخيا نقياد الطاسي نقيا كولا تفلاح كلها فلاحة التون نكون حاشا ال bio ينثت. Ça fait longtemps والله خويا شحال قص في داري تيتيت. دينا اللي فادي دي باريس كان وا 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 تيت تيت تيت. مولا نحاس voilà يا حياة مولا نحاس ديوسا تمديلو تشبشاقات تاعك المكسرة المرة ما يطلع كل يوم يديفك سميتو يديفك تيباساني ناس تزنزط جا كي دي خلص c'est الميزان. OK c'est bien c'est vrai. دمتم في امان الله، كل عام وانتم بخير، كل عام وانتم في الى الله اقرب ان شاء الله وعلى طاعته ادوم. عندكم واحد التعبير ما شاء الله، ادوم اللهم بلغنا رمضان سمح لي خطأ مع العربية، لا فاقدين ولا مفقودين، واجعله شاهدا لنا ولا علينا، واجعل عملنا فيه متقبلا إن شاء الله يا رب العالمين. إن شاء الله هذا الدعاء لكم جميعا. في أمان الله يا خويا جو، شكرا على كيفاش نقول على حضورك لل live ولا الحفل، مرحبا بك في كل وقت. راني في السطح ولا اذا بقيت نكتب ما نخدم والو. صح صح حياة، حتى انايا والله عندي شغل راني نخزر فيه تير معينة، اقسم بالله وذي فاسني والزايد الساقي mais quand même يقف خدمة. اللهم امين يا رب العالمين. جو اعتني بنفسك وكل عام وانت بالف خير، خير رمضان مبارك لك وللعائله الكريمة اخي، في امان الله ان شاء الله. وكما حياة عرفت ديك ديك. في امان الله ورمضان مبارك خويا جو، ان شاء الله يا ربي نصوم هنا ان شاء الله. حاضر حياة تسلمي من كل شر يا رب، ربي يحفظك ويسعدك ويوفق سعادة الدارين، امين يا رب العالمين. عندكم واحد التعبير ما شاء الله، حتى الكلمات كل يوم كيفاش يقولوا كل واحدة تبع الأخرى. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. شكرا لك يا صاحبة القناة المهذبة. لا شكر على واجب، شكرا لك للحضور، بالتوفيق، رمضان مبارك. إذا ما دخلتش الحفل تاعي avant رمضان نقول لك رمضان كريم، إن شاء الله نصومو كامل بالصحة والهنا إن شاء الله. إياكم إن شاء الله أخي، تسلم إن شاء الله. لا تنسوا ذكر الله والصلاة على خير خلق الله. شكرا أخي، راك تذكر فينا في à chaque fois نقول عليه أفضل الصلاة والسلام إن شاء الله. كيفاش يقول نذكره في كل وقت إن شاء الله. عليه أفضل الصلاة والسلام. donc مرحبا وكذا قد انا ندي جديدا وكذا قد يتسجن من السطح من البالكون وانتيني هايا سيما نوان غير كلها. نتوما تطلوا من البالكون كلها قابلتكم من البالكون تاني. غادي روتين واش بك يا روتين؟ اش كيعنا لني روتين؟ غرقوا الكلاب غنى غير البابور. وصيتي إليكم جميعا، وأذكر نفسي وإياكم، إياكم والتكاسل عن الصلاة المكتوبة إن شاء الله يا ربي. قال النبي عليه الصلاة والسلام: العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة، فمن تركها فقد كفر، وفي رواية أخرى فقد أشرك. صح والله. الناس كيفاش يقولوا غرتهم الدنيا، نتبعوا غير كيفاش يقولوا التفاهات، نسينا الصح. voilà، مهما كثرت ذنوبك لا تترك صلاتك، صح حياتك الله. عليه أفضل الصلاة والسلام. صبر حياة، أول ما يحاسب عليه العبد يوم القيامة هي الصلاة، فإذا صلحت صلح العمل كله، وإذا فسدت فسد وأحبط العمل، وأحبط العمل كله. صح، كلام جميل. راحت la connexion غير تريسيتي قروحن. donc كيم كيدني ان شاء الله يا ربي ذو فريديهان ان شاء الله نخدم كاينين باغي سفير ضربي فين ندير voilà، باغي سفير ضربي وكذا ندير صغارنا اكني نتشضارة. voilà مهدي 06 ازول في اللون اكن مثلا ça va ايثما ايستما كيني ça va الحمد لله. وياض ايديني يدار ندير les commentaires. ازول في لما ولتما ازول يا سيما، مرحبا بكم جميعا. حياة الزول في اللمة ولتما ça va نزول فلك مهدي ça va يما الحمد لله. لا تغركم جمال الشيطان كما قال الله تعالى في كتابه العزيز. ثم يوهي من بين أيديهم ومن خلفهم ومن إيمانهم من شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. هكذا كان كلام الشيطان للناس. صح، الشيطان يوسوس كما قال. طلة خفيفة. تم عندك أختي الكريمة. شكرا خويا مهدي، مرحبا بك، شكرا على الطلة. خاص خفيفة mais quand même. مرحبا يسك في كل وقت. شكرا، صحيت اخويا مهدي، صحيت طيح قلق ذي، صحيت تص نمير. ونحن نعرف الصح من الخطأ. ربي يحفظك مهدي، في امان الله، في امان الله خويا مهدي، روح ذي الامان. وما زلنا نتبع هوانا ونتبع الشيطان ونتبع النفس. صح والله غير صح. أكمل حرز مع ثاني صحيت تتصل خويا مهدي في الامان. صحيت جميلة نغيف. السلام عليكم جميعا. سلام اختي جميلة، مرحبا بك عند كولا. اهلا وسهلا اختي حياة. اكيد النفس غرارة، الله يهدينا جميعا. صح، الدنيا كامل، الدنيا تغرنا، نتبع الحوايج يشمثلنا. donc ان شاء الله يا ربي يهدينا ويبعد علينا كل شيء ليس جميل. الزول يا سيما، عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شكرا أخت حياة، ربي يحفظك. احذروا من الإهمال من رب العباد، كما أنه غفور رحيم فإنه شديد العقاب وجبار منتقم. شكرا خويا جو، في ميزان حسناتك، خاطر راك تذكر بزاف الناس وتذكرنا كامل. صح، صباح تخرج وما تعرفش لا تولي ولا لا لا. donc لازم الانسان كنقارن هذه هي هذه هي كيقارن قاص قبايل ثقة تهكي يا خارفي. voilà كاتي، كاتي تروح ثولي الكيرني كان تديبون. كاتي انزلي من السطح يا كاتي. روتين مرحبا. الله يحفظكم جميعا، يحفظك انت تاني اختي جميلة، مرحبا بك. شكرا، الله يحفظك اختي بلا مزية اختي جميلة، مرحبا بك. يا سيما ما تقبعي مدينة غام يا سيما، مرحبا. آمين يا رب العالمين. أعتذر منكم، أطلت عليكم جميعا. دمتم سالمين غانمين آمنين مطمئنين، وعلى طاعته ورضاه مداومين، وعلى ذكره دائمون، عدد ما ذكره الذاكرون، وعدد ما غفل من ذكره الغافلون. إن شاء الله يا خويا جو في ميزان حسناتك. شكرا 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 على النصائح، خاطر كاين des fois نغفلو، des fois mais انت راك قدمت كيفاش يقولوا، ما نعرفش العربي، ما نعرفش كيفاش نعبر، بصح نقول لك شكرا. ان شاء الله يا ربي يهدينا voilà الى طريق المستقيم. ما لقيتش الكلمات العربية تتلف لي كي نهضر بزاف العربية تروح. donc ان شاء الله فهمت واش حبيت نقول خويا جو. تبارك الله اختي صحيت اختي جميلة، شكرا شكرا على الوردة والقلوب يا جميلة. لا فإن الذكرى تنفع، لا ذكرتنا فالذكرى تنفع المؤمنين. شكرا لك، شكرا على النصائح، شكرا على والله ما نعرف العربية sinon نفلسف درك نتفلسف. صراحة كنا نهضر صافي خيضاك وتخيضاك. donc شكرا خويا جو، كما قلت لك في ميزان حسناتك. والله غير لازم الانسان ديما يحط الله قدامه باش هكذا ما يغلطش. voilà، ونمشوا بسنة الرسول عليه الصلاة والسلام. هكذا ما نغلطوش، لازم ديما نحطوه في راسنا باش هكذا ما نغلطوش. sinon الا نحينا هذوك من راسنا donc نمشيو toujours في الطريق الخطأ ونديرو كامل الحوايج اللي قلنا عليها الشيطان. ان شاء الله فهمتوني. خطأ العربية، سمحوا لي والله العظيم، surtout بالدارجة ما نعرفش. تبارك الله على ناس القبائل. شكرا شكرا اختي جميلة، شكرا. مهم التعبير اختي الطيبة. الحمد لله donc فهمتني. donc كيفاش يقول، رجعت ريغا قدام في زمرة. ان شاء الله وصلك ال message. voilà. j'aime beaucoup les Kabyles، tous les Algériens والله. oui merci اختي جميلة، ميرسي. حتى حنايا نحبوكم، donc حنايا خاوة خاوة كيما يقولوا، كيف كيف القبايل ولا العرب كيف كيف. جميلة تم عندك. شكرا خويا جو، شكرا، تبارك الله عليك، شكرا. donc انتيا je pense تبارك الله من المغرب، مغربية اختي جميلة ولا لا؟ لا روتين. merci beaucoup جميلة جو، ميرسي. كلامك مثل البلسم اخي، شكرا. راح انت فارزي دي شوف غديني راه حياة ما لقيتش الكلمات، dommage. مثل البلسم اخي جو، الله يحفظك ونتمنى تواجدك معنا دائما. الله voilà تواجد donc يذكر يذكر، كلامه عسل كما يقولوا، كلامه شباب مهذب و الكلام اللي لازم نهضروه. voilà ذواقي ذواقي يقف نهضر هكا قد نسمشتي غطاس الغاشي، يعني شو غايقا نخدم. c'est vrai que أني أفهم عليك أختي المهذبة والمحترمة، لا يهم بأي لهجة تتحدث، كلام الله ورسوله. صح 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 خويا جو، كلام الله لو كنت تسمعوا زغاس. par exemple كي نشوفوا القوار يسمعوا القرآن يبداو يبكوا، donc وصل لهم الكلام إلى الصميم. donc كلام الله يوصل إلى القلب directement. صح كلام جميل خويا جو، صح. قواسمي جمال، السلام عليكم. وعليكم السلام، شكرا، مرحبا بك خويا جمال. عندي صحبات من الجزائر يخدموا معايا، تبارك الله تبارك الله. انت يا مغربية قولي لي حتى نتوما ما شاء الله عندكم واحد الطياب ما شاء الله. راني نتبع بزاف المغاربة ما شاء الله ما شاء الله، حتى الهضرة تاعكم حلوة عسل. قلت جمال من طرف حياة، مرحبا بك خويا جمال وشكرا حيوتا، مرحبا بك. وعليكم السلام وبك مرحبا اختي. moi écouter toujours سورة البقرة، j'adore. même الكيني même الكين ما خدمة شغل يستخدم شغل يقيش يا sinon تبوجي غير حمية غسية. صح تنحي الطاقة السلبية. voilà جمال خويا نورت، مرحبا بك. شكرا حياة حيوتتي، شكرا صحيتي حياة. بنورك اختي الغالية حياة، لاباس عليك اختي؟ الله يحفظكم وينجحكم ان شاء الله. ان شاء الله يا اختي جميلة، ان شاء الله حتى انتي ان شاء الله يا ربي يوفقك ويوصلك كامل لاحلامك. كيفاش يقولوا ان شاء الله كل واحد يوصل للامنيات تاعو واش يحلم. voilà كل واحد يدعي على الاخر، لكن قانا 40 دعوة من الغريب مستجابة. ان شاء الله يا ربي تحقق كامل الامنيات تاعكم يا رب العالمين في هاد العواشر. voilà رانا في على ابواب رمضان، donc ان شاء الله يحقق لكم كامل الامنيات. منورين جميعا، شكرا خويا جمال اجمعين. اختي جميلة الحمد لله جملت ان شاء الله لاباس. صلوا على خير على خير خلق الله عليه افضل الصلاة. اللهم آمين آمين. جميلة الحمد لله، حياة في نعمة أختي، عليه أفضل الصلاة والسلام، صلى الله عليه وسلم. قالوا بدعة هكذا يقولوا يا حياة، أنا قلتها خاطرش des fois حاجة صعرف هي داوذة، donc des fois تفاضي les commentaires زعما أي تسرسنا كاكي كاينين بابا مريض دعوة من أربع إيه نية تربحها حياة، بالك النية نية. donc أنا ما نعرفش العربية، قلتها قلتها برك، سمعتها وقلتها. نعم هكذا يقولوا، donc سمعتها خاطر نكون تقبايل تنستخدم مالا jamais تنسى عيالة تزيد نقرا تقبايل mais الغاس beaucoup plus وقد يهضر نستعرف قانص 40 دعوة من غريب مستجابة. donc وانا قلتها مع بالي صح. حياة ما كاش منها إيه ثويا، وانا تاني ما نعرفش، انا حنايا القبايل ما نستعملوهاش، donc ما على باليش. moi aussi je sais pas. donc نقرا كنا شو سير غارنا القبايل voilà. على بالي نية mais هكذا سمعت voilà نية، قالوا كنقارن النية تربح. des fois مينات نويض الحاجة تتحقق، وين نادي نويا مكميني لا تتحقق، donc ذاكي النية تربح. كنقارن على حساب، كنقارن على نياتكم ترزقون، voilà. donc ان شاء الله يا ربي. كنقارن لا يوجد على حديث. OK شكرا شكرا. غير مستجاب بصح الا قلتها بالنية بالك ربي اعلم، لكن قال الله اعلم. دعوة المريض OK دعوة المريض والمسافر مستجابة. كاين ساعة OK OK شكرا على المعلومة، والله ما نعرف والله. انا كنت خاطر كي ندخل par exemple les ماشي les commentaires تفعت كي la publication، ارجوكم دعوة مريض نعرف زعما اللي يساعديون الباك، كاين دعوة 40 مستجابة ودعوا لي نجيب الباك، نلقاها بزاف. c'est pour ça راهي راسخة في بالي، donc c'est pour ça تقيم ديال مخي وبقى راس بالك بصح. شكرا شكرا على المعلومة، والله ما زرق بالصحيح كما ورد. OK ان شاء الله نية في العمل، لكن هذه بدعة لا توجد فيها نية اختي. OK شكرا خويا جمال. ندعو لبعضنا في الغيب والسلام، لا 40 ولا 100. صح صح حياة والله. ايه pourquoi تبريسيزيغ كان 40، donc يزمر يدعو يون، يزمر يدعو يون يسا كاكي النية يدعى ياك سكويس يزمر تتحقق يا خا كاكي. بالك يدعي لك واحد عنده نية وتتحقق. وعلاش قالوا 40 بالضبط؟ لازم 40. voilà يجب علينا تعلم ديننا، لو طلب منا حفظ كتاب من أجل الباك لحفظنا. صح أقسم بالله، لكن من أجل الله هذا مؤسف. صح صح. لو كان يقولوا لو كنت تجي نديو لكم الباك حفظوا 60 حزب والله دقيقة يكملوه. شوفوا الآية أخي، الآيات كي يجوزوا الاختبارات يمدوا لهم آية كبيرة، يعني شوف مع ولادي يحفظوها في دقيقة. لو كان تقول لهم روح حفظها باش تحفظها خاطرش قرآن ما يحفظوهاش. وعلاش؟ voilà من يبدع لا خير يظهر إلا قال الملك ولك بالمثل. حياة حسنتي أختي، صح صح جميل عندك الحق. الباعي في حديث آخر ليس هذا هو موضوع. OK صح بذل وليت سوريا. يا ابن عمي يا ناس ما يصدق لا لا ليتي خمس بيزي ماما جبتي ماما. سمحي ناس عزول في اللاو ناس وسيرتي ليكال هاني سد ثاني سد يعني سي تبغي ضبري ها جيت تدمغ هادو وضح ماما جيت تدمغ شوية les commentaires bébé. التوفيق للجميع. راح ربي يوفقك الاخت. السلام عليكم. شكرا. العصافير voilà تفسد تفسد اسمي روتين ولا كبي ازول يعني سكت روتين ازول. ها جزائر وافتخر من حلم نزول حياتي. اي والله 1 2 3 viva l'Algérie. ولكن في امان الله، في امان الله خويا جمال، وتهلا في روحك. حديث ابن عباس رضي الله عنهما قال سمعت رسول الله يقول ما من رجل مسلم يموت فيقوم على جنازته 40 رجل شيئا إذا شفع الله فيها. رواه مسلم. حياة تصا أزول يانيس يانيس يفضل لاكويا راح على كونتيني فطرت ثاني راح تسخن parce que لاكويا تذاقي. هذا هو الحديث المقصود. OK شكرا خويا جو على المعلومات، عليه افضل الصلاة والسلام. عندي اتصال. OK حياة ندير les champignons les champignons ما كيجي كاع غير غادي نسد نخمل العروسات. عند انا مازال معكم. شكرا اختي الجميلة، مرحبا بك. اذا ما رجعتش نقول لكم مع السلامة جميعا. شكرا حياة على الحضور، صحتك حياة تسطس على حضورك الشيق. مينا الزول الزول خلوني مرة مرحبا يسمى مينا. تنعرف يا لي جاريبا نسا حياة تقييم تنعرف بيان روتين راني جاية مينا. يطيش كيف توافر. الزلف لما مينا الزل مينا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في أمان الله وحفظه. لا تنسوا ذكر نبيكم عليه محمد صلى الله عليه وسلم، عليه أفضل الصلاة والسلام. شكرا خويا جو، شكرا لك. مع السلامة. مع السلامة حياة. الزل مينا. OK كولا هدي الفطور روتين تيلا ربي نجاري تاع كيس نقرا ربي نجاري parce que جا الدخان عرض فيه. الله ينورك جو. يعني صراحة تقصر شي داك السنين واحد يافض واحد يافض شي طاح ذاكي كدواي لازم تسدع يا ناس. هذاي تمزيها OK كولا. ماشي داك السون. l'école pas loin non oui هذا كي l'école juste غادي نعرف هذا دي كل طيب l'école primaire راه نسامك lycée بعاد ماشي بعاد هكا يعني فيها 15 minutes à pied ما يصل transport 5 minutes تاوض. يعني رحنا للستاد واقيلا راح كنلقي تروح لك ويا روتين رجل راسك دوار السطاد هكا parce que ça fera portable, je sais pas. بس صغير يعني صراحة تروح على الستاج ندير لنوا هو اوكي زعل يمكن يخاطر رحنا لاكور. شحال الساعة؟ نخليكم وقيلة نروح نكمل. كنيني زاون نكولا قد الزومير. magnifique هكا ça va. magnifique magnifique ماشي magnifique mais هكا ça va ça va ça va. OK كنت جاية ايرو من بعد ان شاء الله بالك تمديت ان شاء الله. Elles sont tous parties. رحنا لك مي كاين الساقية رحنا كي ناس تروحو دا في 12 ما في 11 mais قلت la cantine ديرو واحد ما كان كار ديرا ديرو parce que لا كويا ثلاقي كان des fois ما هني ويا رحنا للستادنا مقراني تروحو يمرني الساقي كي قادر نخشطه. donc نديني في الامان الف ان شاء الله. تروح OK OK سيدي ولا كامل. OK دابا يا نساء لكم نديركم دي لهنا هذيك التنيرنا ان شاء الله. باي باي فهمتي ان شاء الله بالك ان شاء الله في الامان. دقيقة.